حبايبي طلاب الصف الأول مدرسة ماما تغريد، صباح الخير. صباح النور. شلونكم؟ زينين. أموت عليكم حبايبي. انتبهوا لي انتبهوا لي، هذا يا رقم 10. 10. هاي العشرة شلون كنت تنكتب؟ نكتب كلياتنا بالهواء، نكتب كلياتنا بالهواء. 1 وعلى يمينها 0، 1 وعلى اليمين 0. الصفر يسبق الواحد بالعشرة، لو الواحد يسبق العشرة، 0 يسبق العشرة، 0 يسبق العشرة، 0 1 يصيرن مع بعض 10، يصيرن 0 1 10. ايدنا فوق، ايدنا فوق، يلا نكتب مع بعض 10 10. احسنتم يا حلوين. اشوف انا ايديكم بالهواء. 10 مع بعض. عافية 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 الشطار العقاب. عافية يا حلوين. انتبهوا لي، 0 يسبق الواحد برقم 10، مو هي رقم 10. طيب الواحد، رقم 1 أقوى من الصفر لو أضعف من الصفر؟ أضعف من الصفر. أقوى من الصفر. أقوى من الصفر. رقم 1 أقوى من الصفر. يجي يقول لي 1، يلا للصفر، 1 يقول للصفر وخر وخر ويقعد بمكانه، يوخرها ويقعد بمكانه. أوكي؟ من وخر القوي، وخر هذا القوي، وخر الضعيف، هذا القوي وخر الضعيف، هنا صار هذا الرقم 11، 11. إذا الواحد أقوى من الصفر، أكبر من الصفر لو أصغر؟ أكبر من الصفر. والأكبر، الأكبر أقوى من الكبير، أقوى من الصغير ولا الصغير أقوى من الكبير؟ كبير أقوى من الصغير. إذا إجا الواحد وخر الصفر وقعد بمكانه، لأنه الواحد أقوى من الصفر وأكبر من الصفر، مو؟ طيب هنا أيضا عندنا 10 ومعنا رقم 2، معنا رقم 2، 2 يريد يترافق ويا العشرة. هنا صارت 1 و10، مو؟ بدل 0، 1 و10، 1 و10 11، 1 و10 11. طيب هنا الاثنين، ادى الاثنين، جت الاثنين على الصفر، قالت له روح يا صفر وقعدت مكانه. جتي وقعدت مكانه، وخرته وقعدت مكانه، اخذت مكانه. الاثنين اخذت مكان الصفر، اثنين اخذت مكان الصفر، ايش صارت؟ ايش صارت؟ 12. 12، 12، أصبحت 12، يعني 2 و10، 12. هنا خطية، هنا جت 3 واحتلت مكان الصفر، جت 3 وقالت له للصفر وخر وخر يا ضعيف وخر، وقعدت بمكانه. صارت 13. أحسنتم، أصبحت 13، يعني 3 و10. أحسنتم يا حلوين، أحسنتم. إيدينا بالهواء نكتب 12، 12، 2 و10، 2 1 1 10، 12. كلياتنا نكتب، يلا قدمي إيدك هنا، اكتب 12. عافية، 12، 13. أم سنون، الثلاثة أم سنون، مثل سنون الشطل، مثل سنون المشط، ووراها 1. إذا شوفوا أخذوا مكان الصفر، 1 و2 و3 أخذوا مكان الصفر، سبقوا العشرة لو ورا العشرة؟ سبقوا العشرة، سبقوا العشرة، سبقوا العشرة على يمين الواحد، ما ننسى على يمين الواحد. أوكي، هنا خطية جت الأربعة، جت الأربعة وقالت للصفر وخر وقعدت بمكانه. يلا روح يا ضعيف. انت ضعيف، هزيل، تشتوش، انت ضعيف، ما تقدر تحافظ على مكانك. ما تقدر تحافظ على مكانك. ما تقدر تحافظ على مكانك. يلا وخر وقعدوا مكانك. برفع الاصبع، ما اريد اجابات، برفع الاصبع. صارت يلا خالد. 14. 14، أحسنت، أصبحت 14، يعني 4 و10، 4 و10 أصبحت 14. عافية الشطار الحلوين. طيب جت الخمسة، جت الخمسة. خمسة أقوى من الصفر لو أصغر؟ أكبر لو أصغر؟ أكبر. أقوى من الصفر لو أضعف؟ أقوى. جت الخمسة قالت يلا يا صفر روح منا، يلا يا ضعيف روح منا، أني الأقوى وأريد مكانك. جتي وأخذت مكانها، خطية، جتي وأخذت مكانها. صارت يلا يا جناوي، جناوي أصبحت 15. أحسنتي، أصبحت 15 من أخذت مكان الصفر. 15 يعني 5 و10، 5 و10. إذا 1 و10 هي شنو؟ 11. 2 و10 12. 3 و10، 4 و10، 5 و10. أحسنتم. كلياتنا نعلي ايدنا بالهواء وبنكتب 14. الأربعة مثل شنو؟ اثنين جوا اثنين، حية ترقص. 14، واحد وراها مو أمامها، وراها. okay؟ واحد وراها، وراها. يلا يا حلو. 15، يلا ايدنا فوق، ايد فوق. 5 1، 5 1. أحسنتم. يعني 15، نكتب 15 يعني وعشرة، 5 و10، 5 و10، بس ما نكتب 10 الصفر لأنه الخمسة أخذت مكان الصفر. okay؟ على الرحلات، يلا على الرحلات مالتنا نكتب 11. أباوعكم، يلا 11. إيه 11 شلون؟ واحدين بصف بعض، 11. أحسنتم. على الرحلات يلا أشوف 11. عافية عافية. يلا فاطمة 11، 11، 1 و1، 11. 12، 2 وبصفها 1. يلا 12 على الرحلات. يلا لينا أشوف 12، 12. أحسنتم. درة أشوف 12. أحسنتي. يلا رانيا أشوف 12 على الرحلة. عافية. 13، 13، 3 عليها 3 سنون والسن الثالثة شبيها واقفة على رجل. 13. يلا يلا سارة أشوف 13، 13. عافية عافية. أحسنتي. حلو. يلا قدومي أشوف 13. عافية الشاطر. أحسنت. يلا 14. يلا يوفر وفر. 14 شلون؟ عافية وراها 1، إذا 2 جواها 2 وبصفهم 1. حية ترقص وجواها 1، مو؟ أحسنتم يا حلوين، أحسنتم. 15. يلا شذا شلون نكتب 15؟ فرجيني. عافية. يلا دانش 15. عافية عافية الشاطرة. يلا خلدون 15. كحك مدور وبصفها 1. يلا عمر 15. عافية عافية عافية. 13. عافية عافية. يلا درة اكتبي لي 14. عافية. يلا خالد 15. عافية. حسون عافية. حسون اكتب لي 11 منك بالهواء، بالهواء او على الرحلة. يلا اشوف. عافية. واحد بصف اللخ، واحدين 11. اذا مع بعض 11 12 13 14 15. نعيد 11 12 13 14 15. جاهزين نطلع على السبورة؟ رح نطلع نصعد على السبورة. رح نصعد على السبورة. قبل لا نصعد على السبورة قولوا قولوا قبل السبورة رح نقول صوت، رح نقول bye bye الماما وبابا.